السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بخير جميعا. سلام شباب حايل يحييكم. أنا وأبو عبد الله رايحين الموقف. يا هلا أبو عبد الله. هلا حياك الله. مساك الله بخير. سعد سالم العلياني. يا بعد حي الوجه. يا هلا غالي. وين احنا؟ الشرف لنا طبعا. والله نبي نروح زيارة لأبو محمد. سالم السلامة. إيه ما شاء الله. اي والله وان شاء الله بس نوفيكم باذن الله تغطيه جميله. العلوم رجال والموروث الشعبي الجميل لمنطقه حائل. الله يحفظكم جميعا.